اليوم كتفاجئ بان المحكمة حكمت عليك ب 6 المليون باش تخلصها، مع العلم ان ولدك انت اللي شادو. انا اللي شاد وانا اللي مربي. خدام ب 14 100 وتنجيبها له وتنوكلها له. مسكين. 14 100 باش نخدم، وحاكم عليا ب 6 الملايين. من نجيب هاد 6 الملايين؟ من نجيب؟ وباغي تصيفطوني للحبس على الظلم، راه على الظلم. ما عرفت حتى شي حاجة وما قاريش انا كاع، ما عرفت حتى شي حاجة. الدعوة بها الله، الله يجعل ربي ياخذ بها الحق، الله يجعل ربي ياخذ بها الحق. لا هي ولا امها كما معدين عليا. راه عاد الدري ما بغاش نضيعو انا، راه كما مضيعها هي، راه على الكلبة هازه ولادها. انا راجل وهاز ولدي. واش تبكي اخويا؟ علاش؟ اش تبقى فيا الحال؟ مسكين. راه تيبقى فيا الحال بالله والظلم. ما غادي حتى شي، ما عندي حتى شي حاجة. واخا. ما معدي عليها، ما الدعوة بها الله. ولدي، ماماك تعقل عليها ولا ما تعقلش عليها؟ قالت عليها. واخا، كيفاش سمحات فيك؟ مشات وخلاتني مع بابا. جيت من الناظور مشيت لعند امها، قلت لها علاش مشات؟ قالت لي راه مشات لاسبانيا. ملي مشات لاسبانيا هي هذيك، خديت الدري بايد المخزن، عطاو لي المخزن جبته. مشات دفعت الطلاق، درت لامها الوكالة ودفعت الطلاق المحكمة. واخا، نرجعوا. ملي كنتي في الناظور، اش كدير في الناظور انت؟ كنت خدام في البرا. هذيك الساعة باقي متزوج بها؟ مازال. اييه، وشكون اللي عطاها الاذن باش تمشي لاسبانيا؟ انا ما عطيتهاش الاذن. ومشات مع اصحاب الفريز؟ مشات لصحاب الفريز. حرقات تماكن وخلات لي الدري. بلا اخبارك انت؟ بلا اخباري، انا ما كنتش هنايا. واخا، شكون اللي تواصل معك قال لك بان راه مشات لاسبانيا؟ امي عيطت لي قالت لي تعالى راه مرتك مشات. واخا، جيتي من الناظور؟ جيت من الناظور. ملي جيت من الناظور درت شكاية بعتها للوكيل، درت الدري بايد المخزن. ملي جبتو معايا عطاتو لي، جبتو للدار. جات امها جابت لي عاوتاني المخزن هنايا للدار. قلت له الدري ندير شكاية دفعتها للوكيل. ملي دفعتها للوكيل عطاوني الدري قال لي دير الدار. من ديتو للدار جات حكمت عليا المحكمة ب 6 الملايين. واخا، كيفاش هي دات طلاق الشقاق؟ شنو علاش طلقاتك؟ انا ما فراسيش، انا راه قاعدة معايا وداعياني، ما فراسيش انا. هي جالسة معاك ودعاتك؟ وداعياني. واخا، انت طلقتيها الخطرة الاولى ورجعتيها؟ ودرنا الرجوع. درتي الرجوع؟ وعندك ما يثبت؟ عندي. اييه، عندك الرجوع. عندي الرجوع، هي عندي هنايا. السلام عليكم الوالدة. ولدي. واخا، انت اللي كتجري مع ولدك ولدي، انا ولدي وهو ولده قاعد معايا. انا ضربه عليهم تماره ومعذبه معاه ومع ولده. والمراة سمحت في ولدها ومشات، جات امها داتها قيدتها لاسبانيا. ولدي انا كان خدام في الناظور، ملي شفتها مشات ودات الدري وجمعت جابت موطور وجمعت حوايجها ومشات. عيطت لولدي من الناظور، جا ولدي مشى عند امها، قال لها اش هادشي يا زهور؟ قالت له وانت راه مشات لاسبانيا وهي كاتبه لي الوكالة على الدري. ناض هو كبتو ما زاد شي ولدو، مشى جاب ولدو، مشات هي دعاتو. كنا با جايبه لنا البوليس للدار، كنا با جايبه لنا البوليس للدار. كان الدري ما تيبغيش يمشي معاها كيبقى هي علاش معاها. دعاتو؟ هي علاش دعاتو؟ الله اعلم. دعاتو قالت على النفقة، هي مشات لاسبانيا. ولكن هي طلقاتو. هي طلقاتو. هي طلقات راسها. هي طلقت راسها. مشات لاسبانيا وطلقت راسها. دابا راه عندها 5 سنين وهي في اسبانيا. والدري ملي خلاتو عندنا دابا راه عنده 11 عام، والدري قاعد معانا. واخا، حتى كتفاجئوا بالورقة جاتكم من المحكمة. جات الورقة من المحكمة. شحال فيها؟ جابها لنا فيها 6 الملايين. اللي خصو يخلص. اللي خاصو يخلص.